المهم الاخوة الاخوات، غبرنا عليكم بطبيعة الحال في les stories، ما بقيناش كنبانوا بزاف مؤخرا. علاش؟ حيت كنوجدوا ان شاء الله الجديد. المهم بعد ما دوزنا trip الاخوان ديال موريتانيا، الناس اكدوا على شي trip اخر، ومسيو الدولار عرف، واخا هكاك ما confirmاش ليا الخوت، حيت vraiment هاد ال trip هذا شي شوية compliqué ولا لا مسيو الدولار؟ ما تقول لي عاوتاني غتمشي تخليني عاوتاني. ويا لا لا، حدي راه السيمانه، ما غاديش نخليك ولا مشكل في ال trip. وال trip ديال اش؟ ديال الحمير عاوتاني ولا؟ لا، ما كاين لا حمير لا والو. دابا شنو طرا بيني وبين معاذ؟ كان ال team ديال معاذ، l'assistant ديالي غيكون dépanné، و l'assistant ديالو غادي يكون هو حافظ. إيه، ولكن غدوزو l'autoroute ولا؟ وهي l'autoroute، مال انا عندي اكس دي فيكس. إيه، شنو؟ والبيكالا غادي تشد الطريق الوطنية المعلم. الوطنيه. ما عندكش المعلم والصونزر الاخوان. فالاخوان هادشي هو اللي خلانا غابرين. ان شاء الله تعالى غيدوز هادشي مزيان. بخير. دابا راه خدامين ان شاء الله على ال teaser. وقيلا الساروت. وباقي كيصوروا عليه الناس على وديت الساروت. اذا لقيتي الساروت راه هنا. المهم الاخوان. اجي شد ودي. وديالي كندويك على ال trip ديال موريتانيا. درنا الاخوان sondage على شكون هو احسن team في هاد ال trip هذا. فالاخوان الناس الحمد لله وشكرا لكم بزاف، صوتوا لي انا و dépanné. يعني ال team ديالي هو اللي ربح. راه طاقيته في واحد story وما ردش عليا. فاش ما ردش عليا عرفتوا انه راه شي حاجة وقفت لي هنايا. فرجعت عاوتاني القضية ديال نديرو تحدي ديال سباق اكادير مراكش بالبيكالا، وقال لي ça marche. وهذا التحدي هذا هو اللي غادي يبين ال team اللي رابح. حيت انا اللي بغيت نقول لكم الخوت هو ان ال plan راه خدامين فيه ان شاء الله، قريب ان شاء الله يتحط teaser، وتسناو، شوف تسناو واحد ال concept راه واعر ديال بصح وفيه بزاف ديال الحماس. شوف، راه ما تمشيش حتى تفاهم معايا هو الاول. وصافي صاحبي. ما واش تخليش الجوا؟ عاوتاني. واش الجوا؟ واش الجوا، ايه، واش شنو؟ صافي، ولا عليك، ما يكون على الخاطر ديالك. ها. شوف شوف، شي واحد راه لقى الساروت عاوتاني. الو، السلام عليكم.